السلام عليكم ورحمة الله. إذا غندير تصحيح تمرين 25 صفحة 18 من كتاب المحيط في الرياضيات السنة الثالثة إعدادي. إذا التمرين هو عامل ما يلي. دونك غنبداو ب أ يساوي 2 ناقص ت أس 2. دونك هنايا كنلاحظوا بلي هاد العبارة أ كتكتب على شكل أ أس 2 ناقص ب أس 2. دونك غنستعملو المتطابقة الهامة الثالثة اللي هي أ أس 2 ناقص ب أس 2 يساوي أ زائد ب في أ ناقص ب. دونك غنعملو أ على هاد الشكل هذا. دونك خصني نبين أ أس 2 ناقص ب أس 2. دونك لاحظوا معايا هنايا 2 هو المربع ديال جذر 2. دونك 2 يساوي جذر 2 أس 2 و ت أس 2 ديجا مكتوبة على شكل ب أس 2. دونك حصلت على أ أس 2 ناقص ب أس 2. دونك غادي نعمل بهذا الشكل هذا مفهوم. دونك يساوي جذر 2 زائد ت جذر 2 ناقص ت. اذا هذا هو التعميل ديال 2 ناقص ت أس 2 مفهوم. جذر 2 زائد ت جذر 2 ناقص ت. غندوزو ل ب يساوي 4 أ أس 2 على 81 ناقص 25 ب أس 2 على 9. دونك لاحظوا معايا هنايا كنعرفوا بلي 4 هي المربع ديال 2. 4 تساوي 2 أس 2. هنا غنكتب أ أس 2. 81 هي 9 أس 2 مفهوم. ناقص 25 كنعرفوا بلي هي المربع ديال 5. وهنا ب أس 2 و9 هي المربع ديال 3. دونك هنايا غنستعملوا الخاصيات ديال القوى. هنا عندي 2 أس 2 أ أس 2 9 أس 2. دونك غندخل كل شيء يعني هذا الاساس غندخلو داخل بين قوسين وكنرفع أس 2 مفهوم. 2 أ على 9 الكل أس 2. نفس الشيء هنايا غندخل الاساس بين قوسين وكنرفع أس 2. هذه ما بين الخاصيات ديال القوى. دونك هنا حصلت على أ أس 2 ناقص ب أس 2. دونك غنطبق القاعدة أ زائد ب في أ ناقص ب. مفهوم. غنمر للسي. alors سي يساوي ثلاثة تي زائد ناقص زائد 2 أس 2 ناقص تي زائد 3 أس 2. دونك هنايا ديجا عندي أ أس 2 ناقص ب أس 2. غنطبق القاعدة هي 3 تي زائد 2 زائد تي زائد 3. دونك درت هذا زائد هذا غنضربو في هذا كامل ناقص هذا مفهوم. 3 تي زائد 2 ولكن هنايا خاصنا ننتبهوا للاشاره. غندير ناقص تي زائد 3 وناقص تي زائد 3 ناقص غتدخل ليا على زائد كتعطيني ناقص تي ناقص غتدخل ليا على زائد غتعطيني ناقص 3. اذا ناقص تي ناقص 3. هنا خصني ننتبه للاشارات مفهوم عند ازاله الاقواس. دونك كنبسط 3 تي زائد تي يساوي كم من تي. 3 تي زائد 1 تي هي 4 تي. 2 زائد 3 هي 5 جذر 3 تي ناقص 1 تي هي 2 تي و 2 ناقص 3 هي ناقص 1. هنايا غادي نبينها لكم. دونك زائد 2 يعني عندي جوج ديال الاشارات موجبه مفهوم. وناقص 3 يعني عندي 3 ديال الاشارات سالبه. هذه موجب سالب يساوي صفر. موجب سالب يساوي صفر غتبقى ليا وحده سالبه يعني ناقص 1.
مفهوم. سينو هنايا كنلاحظوا بلي الاشاره السالبه كاينه عند العدد الاكبر والموجبه عند الاصغر. دونك كندير هاد ناقص وكندير الفرق بين العددين. 3 ناقص 2 يساوي 1. دونك هذا هو التعميل ديال سي. كنمشي دي يساوي 3 دي أس 2 ناقص 2 زائد جذر 3 دي ناقص جذر 2 في 3 جذر 3 دي زائد 1. دونك 3 دي أس 2 ناقص 2 زائد جذر 3 دي ناقص جذر 2 في 3 جذر 3 دي زائد 1. دونك هنا ديجا عندي واحد الحد معمل. دونك خاصني نعمل هذا الحد هذا حيت هذا مكتوب على شكل جداء وقلنا التعميل هو الكتابه على شكل جداء. دونك هنايا غنحاول نخرج ا اس 2 ناقص ب اس 2. مفهوم. ا اس 2 ناقص ب اس 2 باش تعطيني التعميل. دونك هذه غنديرها بين قوسين حيت جذر 3 اس 2 يساوي 3 و تي اس 2 يساوي تي اس 2. مفهوم. ناقص جذر 2 اس 2 هذه حولتها لجذر 2 اس 2. بالنسبه لهذه غنعاود نكتبها فقط. دونك هنايا غتعطيني جذر 3 تي زائد جذر 2. غنخدم هذه في جذر 3 تي ناقص جذر 2. مفهوم. هذه كامله هي التعميل ديال جذر 3 تي اس 2 ناقص جذر 2 اس 2. وغنزيد هذه لاحظوا معايا هنايا عندي واحد العامل مشترك اللي هو جذر 3 تي ناقص 2 كاين في الحدين ديال دي. مفهوم. هنا عندي نفس العامل المشترك وهذا نفسه. دونك غنعمل به غنكتبو هنايا جذر 3 تي ناقص جذر 2 كنفتح قوس كنكتب داكشي اللي بقى ليا. خصني ضروري ننتبه للاشارات. دونك هنا بقات ليا في الحد الاول بقات ليا هذه غنكتبها كامله. دونك كملت من الحد الاول. عندي العامل المشترك وعندي الجداء ديالو. عندي العامل المشترك غنكتب الجداء زائد هنا عندي اشاره زائد. دونك هنا ما غيتغيروش الاشارات. 3 جذر 3 تي زائد 1. صافي انا عملت كتبت على شكل جداء. دونك غنشوف الا كاين شي تبسيط نبسط. مفهوم. الا ما كاينش صافي راك كملت قوس. عندي جذر 3 تي زائد 3 جذر 3 تي 1 جذر 3 تي زائد 3 ديال جذر 3 تي هي 4 جذر 3 تي. دونك هذه جمعتها مع هذه زائد جذر 2 زائد 1. دونك هذا هو التعميل ديال دي. غنمشي ل او. او يساوي جذر 5 زد زائد 2 أس 2 ناقص 25 زد أس 2. كنلاحظ أنني هنايا كاينه متطابقه هامه أ أس 2 ناقص ب أس 2. دونك غنعاود نكتبها جذر 5 زد زائد 2 أس 2 وغندخل هذه في الأقواس. مفهوم. 25 هي 5 أس 2. دونك غندخلها مع زد في قوس وكنرفع الكل أس 2 حيت 5 أس 2 هي 25. هنا إشارة ناقص. صافي كنطبق القاعدة
أس 2 ناقص ب أس 2 هي جذر 5 زد زائد 2 زائد 5 زد في جذر 5 زد زائد 2 ناقص 5 زد. دونك هنايا ما كاينش التبسيط، اذا كملت التعميل ديال او. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من التصحيح ديال هذا التمرين. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم ودعموني بلايك وكتبوا لي شي تعليق. شكرا لكم.